والله حلو. أكبر واحد. مرحبا، كيفكم؟ اليوم الحلقة راح تكون غير. بدنا نزرع عدس على طريقة الماما. ماما تعلمتها بمدرسة وهي صغيرة. وقبل ما نبلش لازم تسوي لايك وشير وسبسكرايب ويلا نبلش. أول إشي بدنا نشيل العدس، نحط القطن لون زهري مع ابيض. بس انتوا عادي تستخدموا اي اشي عندكم، اي قطن عندكم بالبيت، لو مش زين عادي ما فيه شي. طلعوا بس هيك كيف شكله. انا هون سويت ابيض احلى. حلو، الزينة هيك حلوة. وهلأ بدنا نحط العدس نرشه على القطن. شايفين لونه؟ هيك لازم تستخدموه، لازم. أنا بدلق بس عادي ما في شي. أظن هيك بكفي. هلأ بدنا نرش المي. رشينا هلا المي بس بنرش اكتر عشان هيك. هيك بكفي اظن. وصار هيك شكله. هون عدس وهون القطن وكله عليه مي. هنحطه باي شباك بس قريب عليه الشمس. احنا قبل يومين زرعنا انا والماما عدس وقطن ومي بس كبير. هلا صار هيك شكله كبران. شوفوا ما اجمله. تعالوا بدي افرجيكم شغله. هون كبرانين بس انتوا عندكم مش شايفين مني. تعالوا هون بس شوفوا كمان هون هاي واحدة وهون في كمان. بس بعد كمان 3 أيام أو يومين راح أفرجيكم إياه بيكبر، يصير طويل وبعدين بيكبر أكتر وأكتر وأكتر، يعني بيكبر. إن شاء الله تكون عجبتكم الحلقة وباي باي. بشوفكم مرة جاي.